السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مؤخرا كعرفنا في الأيام السابقة كثرت الهضرة على شي فيديوهات وتسجيلات صوتية ديال شي ولد مسؤول قضائي في الخميسات كيجيب بنات عنده للدار باش يديرو جنس مع الكلاب وكيصورهم فيديو. وأيضا الشائعات تقول بلي كان العدد ديال هاد البنات شي 16 بنت. خذ وكيل الملك ديال محكمة الاستئناف للرأي العام ببلاغ اللي جا فيه بأن النيابة العامة كلفت الشرطة القضائية باش دير التحقيق في هذا الأمر، والنتيجة كانت أن مولطة اللي كان كيجيو لهادوك البنات وهو واحد السيد ساكن في الخارج ماشي ولد مسؤول قضائي. وأيضا جا في هذا البلاغ بلي النيابة العامة جدات 4 الأشخاص نهار 18 شهر 1 2024، 2 رجال و2 عيالات. هاد 2 عيالات هما اللي كينشروا الأوديوات اللي فيهم هاد الشائعات، وبداو كيصيفطوهم للعيالات اللي كيعرفوا. اللي وصل عند الأوديو كتزيد فيه شي شوية وتمشيو تصيفطو لصاحبطة واحدة أخرى حتى انتشر الفيديو على نطاق واسع. وحدة من هاد العيالات اللي وصلهم الأوديو هي اللي زادت هاد البلان ديال الجنس مع الكلاب. العيالات اللي جدوهم البوليس في إطار هاد القضية كان كيبارطاجيو في السوشيال ميديا أوديوات وتصاور وفيديوهات ديال البنات على أساس أنهم هما دوك البنات اللي كانوا تيمارسوا الجنس مع الكلاب، ولكن في الحقيقة دوك البنات مساكن كان عندهم مشاكل مع هاد العيالات. وبالنسبة للجرين اللي جدوهم البوليس واحد منهم كان صاحب مول الدار والاخر شافور ديال الطاكسي. هاد الجوج هما اللي كانوا تيجيبوا البنات لديك الدار وكانوا كيمارسوا معاهم الفساد. المهم داكشي اللي كنعرفو كلشي هادشي في اطار التبرتيش، ولكن ما كاين لا كلاب لا والو. واخيرا هاد الربعة مشدودين في الحبس حتى يسالي التحقيق، وحاليا التهم اللي عليهم نشر صور اشخاص بدون اذن، تبليغ كاذب، تشهير الفساد والدعارة والتحريض على البغاء. هاد التهم هادي اللي تعقيلة وتنظن بان السلطة القضائية ما غاديش تخرج عليهم سالكة، لحقاش القضية ما بقاش هي في المغرب، القضية لقات انتشار واسع تيتكلموا على الناس في الخليج في الدول العربية. وانا كنوصلوا للنهاية ديال الفيديو، والقضية والحقيقة هادشي اللي فيها ومرجو الدعم والاشتراك والإعجاب. شكرا على المشاهدة. إذا أعجبكم الفيديو فلا تنسوا الإعجاب والاشتراك في القناة. نأمل أن يكون الفيديو قد نال إعجابكم. لا تترددوا في مشاركة آرائكم وأفكاركم في التعليقات.